بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. زغبي المفروشات متواجدين في ولاية سطيف، عندنا محل في لندريولي ومحل في بوعروة ومحل في عين رنات. خوتنا المحلات غنيين عن التعريف، طلعوا معنا ال maximum. دخلت بضاعة راح نعمل لكم اسعار imbattables باذن الرحمن. عندنا دخلت الزوره بزاف دوكا تاع وقتها منا، كاين الخشينه تاع الصوف منا من هي شانيل فيكتوريا les marques، دخلت بزاف بضاعة اليوم. ال couettes ال live اللي وعدناكم به هذا هو. شوفوا ربي يبارك الحنانه، ما شاء الله. عمكم الزغبي ومترصد لكم في البضاعة والاسعار، ما تحيروش رواحكم. عيط للشناوه، عيط للسواره، عيطنا لهم كاع les sens. شوفوا ربي يبارك، تلقى الاشياء الريحة دخلت. طلعوا معنا ال maximum، دوك نقلعوا نوريو لكم. Alors la couette ما نحكي لكمش الخوا، l'emballage تاع ال couette سقسيتونا عليه ثاني دخل. شوفوا les couettes ربي يبارك، هذوك même طورنا لكم في ال live في les photos هذو، من بعد اضربهم فوتو فؤاد. شوفوا ربي يبارك في الان بلاص، دخل الثاني بيما les marques افلور سلعه لوزي ربي يبارك. شوفوا la finition تاعكم الزغبي، la finition شغل تاع الترك. ها حنا كي نجيبو السلعة حنا اللي متالقين هكذا، كي نجيبو السلعة شغل مدينها للديار، ماشي ديك جيب برك خلي client يشري برك. حنا ويجي client يقول لك اعطيني couette une place، تقول له خير، يقول لك هات لي برك. راكم شايفين tellement الصدق والمصداقيه. شوفوا ربي يبارك الحاشية، la finition ما تحكيش. حنا نشريو السلعة شغل مدينها لديارنا، c'est pour ça السلعة تنظر مليحة. خيروا les couleurs، نوقفوا لكم على كلش، les couleurs qualité وزيد les prix. اطلعوا معنا دوك اروى نبداو فؤاد من بعد يطلع على من ال live. اروى نبداو بالزورق، اروى صالح هاي اروى. بسم الله. الزوره الخاوه تاع 260 280 تاع 2.5 كيلو تاع les marques شانيل، دوكا عمكم الزغبي ب 220، 220. كانت ربعه بمليون، دوكا ربعه ب 880 هكذا فؤاد. شوفوا les couleurs ربي يبارك، 220 240 dimensions les couleurs. بسم الله، واحدة زيد لي ال gris، زوج افتح ال gris، عندك البيج قريب، افتح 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 فؤاد. عندك ال gris زوج، عندك البيش ثلاثة، وال rose ما نحكي لكمش الخاوة. قلعة الريحة عند عمكم الزغبي 220، كانت 260 فؤاد. 10 20 واقلب، دوكا 10 20. هذا الشهر complet 10 20 واقلب، يستاهلوا كل خير خاوة. 220 880 très bien. قال لك بيع ما تخلي اسمك يضيع. بسم الله، نروحوا دوكا للديور نفس الشيء، هذه كاع 220 وهي داخله بضاعة غدوه ان شاء الله ثاني اسعار ارض الخاوه. غدوه ان شاء الله تدخل بخير بخير العملاقة. راه قلنا 220، عندكم couleur زوج في الديور، كاين بضاعة ربي يبارك، عندكم ما تخيروا الخاوه. كي تجيو توانا دوروا كما يحلو لكم. شنو ما تنساوناش ال partage برك، الله يحفظ لكم الوالد والوالدة ان شاء الله. شوفوا الديور هذه ثاني شبوبي خاوه، هذه الباج الحبايب تقتل، هذه profitez منها الخاوه. 220 4 ب 880، كنا نبيعوها 260 للحبه، 280 240 اخر مرة بعناها فؤاد، بكا 220. زيد هذه الباري كاينه ثاني في الخفيفة، كاين بضاعة خاوه، تبعوا الفيديو للاخر برك. عندكم هذه ثاني نفس الشيء 220 2.5 كيلو dimensions 220 240 هكذا. خاوه كي تشريو علينا demandez ticket de caisse تديوها معاكم، on sait jamais تحبوا تشونجيو منا من هي، هذاك هو الدليل باللي شريتو علينا، on sait jamais. وما نبدلوش السلعة بلا ticket caisse. تجيو لينا par exemple تدي زوره ما عجبتكش la couleur ولا حنا نبدلو ما كاش problème. شنو بالدليل؟ الدليل هو ticket، تجيبوا لنا ticket caisse. Même كي تشري دي معاك ticket باه تعرف باللي صح حسبنا لك هذه 220، ماشي نقولوا لك 220 ومن بعد تلقاها 280 ولا. L'essentiel ادي معاك ال ticket تاع la caisse باه كي تجي تبدل تجيب معاك ال ticket نبدلو لك بكل فرح وسرور. تحيروش رواحكم مرة. Très bien الباري، شوفوا les couleurs ربي يبارك، ال bleu ال rose ال vert très bien. طيش له les couleurs. شوفوا ال vert هذه ثاني شبوبي، مخيرة بالحبه الخاوه، ما تحيروش رواحكم. باري مقلبه برك، كي تقلبوا هذيك من بعد تريقلوها في السرير كيما تحبوا تشتيو نتوما الخاوه. شوفوا ربي يبارك في الباش ثاني شبوبي، beige بال marron. Tapis couloir اختي 7 متر ما كانش كاين بالمتر، انت تشري 7 متر ونخيطوه لك احنا، كاين اللي عندنا بالمتر هكذا، بالمتر ونخيطوه لك. زيد دخلتنا هذه ثاني، زيد لهم الشانيل. راه كمل لهم الشانيل خاو. هذه كاع 220، عاود نذكركم بالسعر، هذه كاع 220 220. De 20 dimensions تاعها متر 22 على متر 42 وال prix 220، ربعه ب 880. كانوا ربعه بمليون، نحينا لكم 120 mille، تستاهلوا كل خير. واللي يدي حبه ثاني نحسبوا له 220، ها باه نكونوا واضحين معكم. ها شوفي الاخت، هذه كيما هذه فيها défaut، défaut خفيف هذا تاع غسله. هذه on sait jamais تشري لينا وما توليش ليها، تحبي تبدليها نبدلوها لك toujours normal، نبدلو ما كانش مشكل. وتحبي حتى نقلبوك الدراهم، ما تطيحلكش مع ال cash rideau منا، نقلبوك الدراهم تبدلي حاجة واحدة اخرى. شنو الاخت هذه العملية بال ticket caisse، كي تشري لينا demander ticket caisse، حنا نمدو ticket caisse وانا مدايرين matériel كبير على جال ticket caisse، باه كل واحد يدي ticket تاعو معاه. هذه ركزوا لنا مع الخاوه parce que نبدلو بال ticket برك، ما نبدلوش هكذاك برك. سما كون بلا ticket مشكوك في امرها، سما معناها ديتيها وما سلكتش، هكذا نفهمو، فهمتيني؟ Très bien. ها ايه barré، ايه الخاوه ال barré كاينه ورده كبيرة وورده صغيره، كاين deux motifs، كاينه هكذا مكتوبة barré وكاينه تاع الورده، فهمتني؟ زيد وري لهم هذه. شافوا ربي يبارك، هذه motif واحد اخر، تسمى كاين deux motifs barré علوها. ها شوفوا هذيك ال barré وهذه مش كيف كيف. L'essentiel خاوة السومة قلنا deux 20. بقى ال motif خيروا براحتكم، 2.5 كيلو، dimensions deux 20 deux 40، très bien. ها زيد افتح لهم هذه وال bordeaux وال noir بال vert، كاينه vert قوي وكاينه بال noir هكذا. البوردو ذي الخاوه شبوبي ذي، profitيو منها الخاوه، très bien. ما تنساوناش partage، on sait jamais كاش عروس والله راهي تلفت لها جيت والعمها الزغبي. واحد الاخت partageات لنا فؤاد هذاك la boîte تاع فيكتوريا، نهار ربي يبارك راح ايش tellement. شوف الناس اللي تحب تخدم، اللي دير الخير هكذا، حاجة تحسبها والو بصح هي تسوى. هذيك الاخت ميرسي، ربي يحفظك ان شاء الله وربي يحفظ لك الوالدين وربي يعطي لك صحتك ان شاء الله. Très bien، هذه 220 قلنا، c'est bon. بكا هذه خاو هذه تكون 1 كيلو 600 ولا deux places، deux 20 deux 40، فيها les motifs بزاف وب l'emballage تاعها. اجبد لي l'emballage تاعها، emballer لي واحدة فؤاد. خاو هذه كان ثاني 160 منا، نحسبوها لكم دوكا قدام 140 هكذا فؤاد، 140 ب l'emballage تاعها. L'emballage وحده يدير 20 mille. وفي الكبيرة عندكم la couleur Louis Vuitton. بسم الله، وحده اللي تعجبها حبه دير capture ما تفتحش، زوج، ثلاثه، أربعة، خمسة، ستة، وهذه سبعة، وهذه ثمانية، وهذه تسعة. عندكم neuf couleurs تاع 140، très bien. دوك n'emballerيوها لكم باه تعرفوا باللي في l'emballage كاين سلعة كيما تاع 220 اللي ما فيهاش l'emballage، هذه فيها l'emballage. شوفوا ربي يبارك، ها ب l'emballage تاع l'importation منظمه، ها ما شاء الله بنفسج، la marque بنفسج، ها باه ما تغلطوش. ها تدخل للحانوت تقول له لا بنفسج برك يديك طول هذه تاع 140 عندكم. شوفوا هذا ال motif، بسم الله، واحد، زيد هذاك ال motif ال uni، فيها ثاني واحد 10 les couleurs والله، فيها حتى ال noir. هذه المحفره، شوفوا ربي يبارك، قهوة محفره حنانه، ما نحكي لكمش، importation à finition ثاني، ما نحكي لكمش، ربي يبارك. شوف الكيلو 600 ب 140 الف ب l'emballage تاعها. افتح لهم حبه يشوفوها لا تبقى les couleurs، ساهل الحال. ال housse تاع الكرسي ودخل غدوه ان شاء الله. هذه البضاعة ثاني غدوه ان شاء الله تكون متوفرة في المحلات اكل باذن الرحمن. شوفوا فيها قلب كبير وقلوبه صغار. عندكم la couleur هذه ال gris وال bordeaux، ال bleu، ال rouge، هذه ال vert، ال vert rose، هذه البيج، كاينه هذه ال noir وال marron، très bien. وعندكم la fleur، زيد افتح لهم la fleur. لا اروح لي منا فوق تروح la fleur. عندكم couleur زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، هذه كاع ب 140 الخاوة les motifs. هذه غدوة إن شاء الله تلقاوها متوفرة في المحلات وكل هكذا ب l'emballage تاع هذه كاع ب l'emballage تاع 140، كاع ب l'emballage تاع 220 ما عندهاش l'emballage هكذا. Très bien، هاي طيش اقلب. دوك نروحوا للخفيفة فوق تاع 100، تاع 100 وطلع، دخلونا les modèles بزاف، même كاينه تاع 55، 80. ها هذه اللي يدي ربعة نحسبوا له 50، اللي يدي ربعة. خاوة هذه 55. اروح صالح افتح لهم les couleurs، les couleurs كاينين. ها هذه خفوفي، هاي تاع بلاصة برك. مش كبيرة بزاف، حتى حاجة خفيفة هكذا مع تلفزيون، شوية dessert ومنا هذه وقلب، خاطر ماكش دوك مع ال gaz de ville وكاين partout، حاجة خفيفة برك. وكاين اللي يحب ثقيل، كل واحد واش يحب. l'essentiel احنا عندنا la variété وانتوما براحتكم. شوفوا les couleurs، هذه نبيعوا فيها ب 55، اللي يدي حبه وزوج وثلاثة ب 55، تدي ربعه تولي ب 50,000، سما ربعه يطيحوا 220، عندها مكسوق به 200. les couleurs ها كاين les couleurs، ربي يبارك، vert منا من هي، كاين la fleur ثاني، معليش هذه شافوها فوق اعلى، c'est bon. هاي la fleur من هي تاعها هذه، ها نمري à fleurs، كاين بزاف les modèles، تجي مخلطه كيما راكم تشوفوا. ها هذه ثاني نفس الشيء، هاي فيها ال gris، فيها les motifs، فيها تاع الغزاله، فيها les couleurs. اروى فؤاد تاع بالك باللي prix تاع هذا. عندنا الزوره الخفوفي، هاي منا عندنا تاع 100 la carreau هذه. هذه الخاوي كانت 120، ها. هذه في ال deux places، هذه جبنا خلاص تنزلنا جبنا لكم منها، هاي خفيفة فيها les couleurs، هذه ب 100,000، très bien. روح بما ما نطولوش عليهم، les couleurs ساهل حالهم كاينين. زيد لي هذه ثاني ب 100,000، هذه جاية مفرفخه شويه، شغل خشينه هكذا، شوفوا ربي يبارك، تاع المقروطه. هذه ثاني نفس الشيء 100,000، و les couleurs ما نحكي لكمش، هام les couleurs très bien. زيد كاينه هذه فيها l'affaire الخاوه، هذه كانت تدير 190، قد قلنا دوكا نقلبوها فوات 75، هاي 75 خاوه، هذه 75، زوج يطيحوا لكم 150 وربعه يطيحوا لهم 300. هذه ثاني فيها les couleurs، ربي يبارك، غير الماركه، شوفوا les couleurs، هام les couleurs غير الماركه، ربي يبارك، مدروسين les couleurs تاعها. الفيكتوريا، فيكتوريا قد قلنا ال prix تاعها 90، فيكتوريا في الخفيفة 90، هي مش محفره، شني عندها تيشي شباب، ربي يبارك. les couleurs ثاني ربي يبارك كاين، ها ال gris، ال beige، ال rose، حبايب تاع الاولاد ثاني دخلت، ها تاع الاولاد 170 الف في ال une place، حاجة خفيفة تكون توزن 1 كيلو هكذاك فؤاد. فيها اكثر، فيها كيلو 200، كيلو 300. الميكيات كاع عندنا، ميكيات كاع كاينين، ها من لهنا ورينا لكم غير سبيدر مان. هذه قلنا تاع الاولاد ب 170، très bien. زيد شانيل، شانيل دخلت شانيليا، شوفوا ربي يبارك، شانيليا قد قلنا ال prix تاعها 90. عندنا شانيليا واحدة اخرى ب 100. كاينه. les couleurs في الشانيليا عندكم، شوف ال beige، ال vert rose، ال rose fuchsia وال bordeaux، ال rouge وال vert هكذا. هذه تاع السنسله، هذه ثاني هذه شبوب، يا ربي يبارك الخاوه. هذه قد قلنا ال prix تاعها فؤاد؟ هذه 100. سهل سهل، هذا ال commentaire راني قريته تاع نقص لنا ومنا، دوك نولي لي العشوه في الليل برك وندرس لكم الموضوع هذا تاع نقص لنا، نقص لكم ورا ال problème. لعدنا سالكين، تستاهلوا كل خير. خاوه هذه ب 100. Couvre-lit deux places راهو يدير 170، نفس القماش وال design، ماشي 180، نقص لنا شوية تاع 170، هذا 180 تاع la Chine، بصح كاين deux qualités فؤاد. كاين deuxième وكاين première. كاين هذاك deux qualités، بصح العشوه ندرسو ان شاء الله شحال خالص منا من هي عاد 10,000، 10,000 يستاهلوها فؤاد، مش حاجة سهله، نريقلوهم بعد نهضروكم عليه، هذاك سهل الحال. يهبطش ال live ان شاء الله ما نعاودوش نفس التعليق. هذه قلنا ب 100 يا اخي، هاي très bien، هام les couleurs تاعها، c'est bon. راه الارماس ثاني دخلت، هاي قد قلنا ال prix تاعها فؤاد؟ هذه ثاني 100. عندكم la couleur بسم الله في البوردو، وهذه la couleur، وهذه ال rouge brique وال beige وال gris foncé وال vert. هذا واش كاين من هذه هي سلعه. مزيان l'emballage فؤاد. جيب لي l'emballage حبه. couette. سقسيتونا على l'emballage تاع ال couette او دخلنا الخاوه. وفيما يخص السلعة هذه غدوه ان شاء الله بها تكون متوفرة في المحلات. مازالت ال couette ثاني ما كملناش. هاد حبه برك فؤاد، مازالت ال couette دخلتنا في ال une place، خياطة finition، كاين تاع la fleur وكاين تاع les marques. Les marques عندنا في البيما وعندنا في لاكوست. La fleur كاين هكذا وهكذا شني، وكاين هذه الفيرساس وراي لاديداس ما طرحوهاش. L'essentiel كاين les marques ما نقدروش نطرحوهم الكل parce que l'espace. ساهل الحال، دوك في ال couvre-lit دوك ندرسوهم مش مشكل، خاطر ماكش كاين زوج وزنه يخدموا بالك وزين واحد اخر يخدموه، خاطر ماكش حنا نخدموا غير بالصرف برك. L'emballage تاع ال couette يدير 35,000، هاو كاين متوفر تاع l'importation مش تاع local. ها تاع l'importation ب 35، وكاين البلاستيك تاعو من المليح او متوفر، très bien. ال couette قدا كنا؟ 270. خاوة، ال couette فيها وش فيها؟ فيها ال housse ولا drap plat؟ فيها drap plat، ها فيها drap plat، موش housse، موش بلاستيك، وفيها couette une place والغلاف تاع المخده. هذه ب 270. عندكم les couleurs، كاين بزاف، انا طرحنا غير شوية برك. هذه 270 في ال une place تاع الاولاد هكذا، 16 14 منا هاي كاينه، لاكوست، بيما، كاينين هذو هم متوفرين. tissu تاعها تاع فيتنام هكذا، tissu تاع فيتنام الخاوه، ما يفسخ ما والو، اغسلوا وعاودوا. هذا واش كاين سلعه فؤاد؟ مازالت كاينه سلعه في ال fourgon دخلت جديده، دوك من بعد نديروا لهم live عليها. l'essentiel خاوتنا، شكرا على حسن المتابعة والاصغاء، دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.